خير عليكم، مرحبا بكم. اليوم جبت لكم غوسيت طاجين الجلبانه ان شاء الله لرمضان ان شاء الله. الوغ هاد الطاجين شويه ريفيزيتي، دونك قعدوا معايا راح نشوفوا طريقه وجد سهله وبنين، صدقوني هايل. نبداو على بركه الله. هنا عندي لي مورسو تاع الدجاج رايحه باسكو زوج نفتتهم وزوج راح نقدمهم على الطبق. رايحه ندير لهم حبه بصل نقليهم، دونك حنا رايحين مريقه بيضاء هكذا. هنا ولا حبيتو ديروا اللحم لكم اختيار. هنا رايحه نضيف الملح، فلفل الكحل، شويه قرفه والكركم هكذا. جو في ايبيسي مون بلا هكذا. هنايا راح نخليهم يتقلاو هكذا. بعد ما تخلينا البصل مع الدجاج تاعنا، الطرف تاع الدجاج هكذا، شوفوا شحال يجيبني بالكركم، تعطينا نكوله. هنا عندي كميه تاع الجلبانه، دونك على حسب افراد العائله تاعكم. هنا عندي 500 غرام بلونشيتها شويه، دونك ايكوسيتها نقيتها وفورتها شويه هكذا. هنايا رايحه نمرق هكذا. ونزيد نخليه الجلبانه تاعنا طيب هنا، باسكو راني ربحت الوقت نورمالمون واحد 15 مينوت هكذاك. وراني وجدت البطاطا مقليه، دونك هاد الطبق تاع طاجين الجلبانه حنزكيه بالبطاطا مقليه. صدقوني شحال يجي خفيف وبنين هكذا. بعد ما تخلينا البصل مع الدجاج تاعنا، الطرف تاع الدجاج هكذا، شوفوا شحال يجيبني بالكركم، تعطينا نكوله. هنا عندي كميه تاع الجلبانه، دونك على حسب افراد العائله تاعكم. هنا عندي 500 غرام بلونشيتها شويه، دونك ايكوسيتها نقيتها وفورتها شويه هكذا. هنايا رايحه نمرق هكذا. ونزيد نخليه الجلبانه تاعنا طيب هنا، باسكو راني ربحت الوقت نورمالمون واحد 15 مينوت هكذاك. وراني وجدت البطاطا مقليه، دونك هاد الطبق تاع طاجين الجلبانه حنزكيه بالبطاطا مقليه. صدقوني شحال يجي خفيف وبنين هكذا. اصدقائي بعد ما طابت لنا الجلبانه هايليك والبطاطا مقليه قطعتها دي بتي كوب وقليتها. هنا عندي 3 حبات بيض، لانه هاد الكغاتا اون دو طون، دونك ندير الجلبانه طيب نعاود نخرجها، نعاود ندير لها ينكوش تاع الفرomاج والدجاج تاعنا اللي مفتت. هنا عندي 3 حبات بيض. راني صفيت المريقه ما يعادل واحد نص كاس هكداك تاع هذيك المريقه. هنايا رايحه ندير لها القارص، نعصر لها شويه قارص هكذا، نضربو مليح. ورايحه نضيف الجلبانه ديالنا، وراني خديت كميه من الجلبانه في المريقه هذيك. راه ابخي جو لا ميكسي لا كريم فريش وموطار، تجينا واحد لاصوص رائعه للتقديم هكذا. هنا عندي بطاطا مقليه، ولا ما حبيتوش تقليوها تقدروا ديروها مغليه، مي توجور فو غاردي لا ميم فورم هكذا. لازم تخلطوا بشويه باش الجلبانه تاعنا ما تتعبصش هكذا. هنايا عندي دي مول، هادوما سي تاع اون بابيي صح يطيبوا بيان. انا ما ندير فيهم بريوش ندير، ولا عندكم تاع سيليكون، ولا حبيتو مول دو غراتان يكون كاري من بعد تقسموا الغراتان تاعكم، لكم الاختيار. هنايا جو في برون راح نعمرها 3 كار، دونك لازم ناخذ كامل الخليط بالبيض بالبطاطا كل شيء هكذا. هذه راح نديرها، راني شعلت الكوشه نخليها تنشف واحد 10 دقائق، نعاودو نخرجوا الغراتان تاعنا. هنا لازم نخلي طبقه باش نحط الدجاج، لو ميلونج تاع الدجاج تاعنا
هكذا. صدقوني شحال يجي خفيف هاد الكغاتان وبنين. هنا حبيتو تعوضوا البطاطا بزروديه لكم الاختيار ايضا. هكذا لازم تغرفوا كلش يعني بالبيض بالجلبانه هنايا هكذا، ويجي شباب يعني بوغ بريزونتي هكذا في رمضان ان شاء الله يجي طبق شباب تاني بريزونتابل. سا ريست اون ايدي. كرهنا من المريقه الحمراء هكذا. شتو كي درت لهم الكركم ديجا فيتامين او ميم طون سي انتي اوكسيدون، ويجينا الطبق تاعنا شباب بزاف هكذا. ولا عندكم دي مولا غراتان انديفيدويل تاني تقدروا هكذا. انا مع الكونفينمون اي تو جي با يو الطون اونفا كلش مغلوق، ما شريتش اطباق جدد هكذا. رايحه نطيبهم لمده 15 دقيقه ونعود. اصدقائي هاهم لك لي غراتان تاعنا بوندون 15 مينوت طابو. دونك عندنا اون بون كوش شويه دور باش نقدر نحط الخليط الثاني او الطبقه الثانيه. هنا عاود ديت واحد الغراف تاع المريقه هذيك. هنا هذوك لي دو بلون دونك درت 4 اطراف تاع الدجاج، دو كويس خليتهم للطبق التزيين، وهذوك لي دو بلون رحيتهم دونك اشي هكذا باش تجينا لاكوش هذيك بنينه كروستيون وفيها الفرomاج. هنا رايحه نضيف ما يعادل 3 مغارف تاع لا شابلور هنا باش تشرب لنا هذيك المريقه هذيك هكذا. نخلطو. هنا ثاني رايحه نضيف 2 حبات بيض هكذا. توجور البيض هو اللي حيعقد لنا هذا الخليط. هنا كما قلت لكم تقدروا ديروا اللحم مي صدقوني بالدجاج يجي بنين وزاكي هكذا. وهنايا رايحه نضيف كميه من الفرomاج باش يجينا غراتيناج هذيك الطبقه تاع الفرomاج هذيك هكذا. ولا عندكم شيدار ولا اي نوع تاع فرomاج بلون ايضا يفخا لافير اوسي هكذا. نخلطوا جميع المقادير مع بعض هكذا. جو في ريبروندر لي غراتان تاعنا. دونك علاش قلت لكم اون 3 كار. وهنا رايحه نضيف الطبقه اللذيذه كامل تاع الدجاج هكذا. شغل صدقوني هاد الطريقه كل ما نديرها لهم في رمضان يفرحوا بها وتجي خفيف، يجي خفيف كوا بور شونجي شويه على طاجين الجلبانه. هنا كما قلت لكم قبل تقدروا تعوضوا البطاطا مقليه بالجزر ولا بطاطا سادير هكذاك طيبه مفوره. برك ناخذوا بعين الاعتبار الحجم باش يجينا بنين وصغيور سي مينيون ميم بور الدغيساج يجينا شباب هكذا. انا نكمل. انا درت برك ما درتش بزاف يعني باسكو حنا في الدار مالناش بزاف. انا غير 3 هكذا. نغطيوه كامل طبقه وكيديروه تاني في الكاري يجي شباب. تاني كيديروه في المول ريكتانغل ولا تاع الكراتان تخليوه يبرد وتقسموه تاني تيجي شهي يجي شباب. نقدموه مع السيترون شويه معدنوس. هنا لازم تعمروه مليح هكذا. هنا تقدروا ديروا اون بانسي تاع لا ليفور شيميك مي انا مام هكذا سافا بيان غونفلي. انا نديهم للفرن ونعود بعد قليل. فوالا اصدقائي بعد ما طابونا هذاك الكغاتان في هذوك لي مول نحيتهم فاسيلمون او جو لي زي دريسي في لاسييت. هذيك المريقه قعدت لنا شويه جلبانه. بهذيك المريقه ميكسيتها زدت لها 2 كويير دو كريم فريش ومغرفه موطارد. صدقوني جات شغل فيلوتي بوغ اكومباني هاد الطاجين تاع الجلبانه ريفيزيتي. ولي دو مورسو تاع الدجاج اللي قعدوا لي حمرتهم وديكوريتهم هكذا. ان شاء الله هاد الاكله نالت اعجابكم ورايحين تسيوها. ما تنساوش تابونيو لقناه ساميه الخضري في اليوتيوب ونتلاقاو في الحصه القادمه ان شاء الله. سلام.